كي دايرين. بالنسبة للازانيا الخضرة غادي نحتاجو نقطعوا الفلفله على شكل شرائح ونحطوا المقله تسخن، القريعه، الدنجال، نزيدوا عليهم زويته، الملحة والبزار ونخلطوا ونحطوا الخضر تشوى في المقله. في كاسرونه نوجدوا la sauce béchamel، الزبدة، البزار، الدقيق، الحليب ونخلطوا. نحكوا شوية الكوزه وها البيشاميل وجداد. نديروا الفران يسخن، نفرشوا البيشاميل في ال plat ديال الكراتان، نفرشوا الوراق ديال اللازاني، نستفوا الفلفله، نديروا couche ديال la sauce tomate، couche ديال الوراق د لازاني، الدنجال، ونبقاو نخالفوا ما بين la sauce tomate و la sauce béchamel. نحكو شوية ديال الفرماج وندخلوها للفران. ناديه.